المطر أفكر ما الذي حصل لحالي طوال سنوات مثل أناس كثر يضيع مني العمر ولا أبالي لكن قد سئمت من التفكير قد حان وقت التغيير قد طال شوقي لغد لي مبتسم لنغني ما أجمل الحياة فكل شيء يحيا بالأمل فلننسى ما فات ونبني لنا مستقبلا أفضل إلى متى سوف أظل تائها أنأى شيئا فشيئا عن حلمي لا لن أبقى هكذا مكبل اليدين فأنا أحس بالحنين لنفسي لا يأس بعد الآهات